والله ما عرفتش. والله ما انا نقول لك والله الملك ما عرفتش. وفطرنا في رمضان وبخرنا في رمضان ودرنا في رمضان وانتم كاع ما بغيتوا تفهموا. تاريخ السوق. عيينا عيينا. الوالدين عطيني قلب الشوع. عيينا عيينا. الوالدين. واش جينا تقولوا لنا انتم الله يخليكم، انا القايد لكم ممنوع عليا وقال لك القايد اعطينا، قول له ممنوع عليك، اعطيني دابا اعطيني. واش بنادم كيف؟ وانا قلت لك اعطيني مع الكودرو راغي. ومع الكودرو. ما كاين. والله الا كاين شي والله إلا حاجه في هذا الوقت وحنا بالله إلا والمسطره جات تنزل علينا حلايا وحنا جات تنزل علينا المسطره. وكاين اللي باني ها انت ها التريطوار، اسمع دابا كاين غادي نصورها وغادي نجيبها ونعلقها جميع القهاوي. ها التريطوار ها هو، ها الدار ديالو وجاي هو والغرفه والتريطوار وها الكودرون وباني هو على التريطوار. علاش ما وقفتش عليك؟ انا الرخصه ديال ال plan الحديد ديال التريطوار، يعطيوني ال plan ديال التريطوار. تنزلوا علينا حنايا، سيروا جيبوا الحديد، لا وقفوا لي السيمه وال caillasse والرمله والخدامه وانتوما تتقفوش هذاك اللي على التريطوار اللي باني على التريطوار. علاش هذاك؟ علاش هذاك ما تقدروش عليه انتوما؟ والله لا يقدر عليه سي العامل، والله لا يقدر حنا هذا. ها هو راه هذا التريطوار وباني فوق الله الوطن. واش سير حيدوا من فوقها. والله هذا هذا نروح. اسمع اسمع، وشينا واسمع وشينا واحد السهوله رطبها وبحال جريد منوي، بحال جريد بيتي مع الفرشيطه هذيك راه ديروا دربينا وحنا يا ما نديروش، وعطيونا بيت وبيت عباد الله، وعطيونا بيت. يرحم لك الوالدين. واش باش ما خصش تكون المشكله والله الموت القول وحنا واسمح. ودايزه بنا الصدقه. وعلينا والله ما نسمحوا شي واحد واللي داني العرق ده ويضحك علينا والله يعطي شي مصيبه وحنا ما تنتعدوش. هذا سكت عنده 3 وبغيت تديونا، اش تديونا؟ انا اخر ديالي اللي كيضرب. ما عندي ما يضحك وانا طب زيرو. خلص ولا ما تخلص؟ ما عنديش. هذا بخير وانت عنده وحدين. مولك قبيله جا عندي الدار وضرب طعام قال لك خلصني الكرا قبل هو الشهر. غادي نجي قبل الشهر. هو عاد قبل الشهر. خلص الكرا. مازال هذا كيصبر عليا السيمانه. عيينا ما نصبروا عيينا. ها هو درني. وحنا تنشوفوا الناس تيغرسوا الزيتون وتيدعوا الارض فابور وحنايا جالسين في الشارع جالسين تنظروا ما لكن حتى شي حاجه ما عندنا وكل شيء وراه المشيات والله ما عندك المشيات ما كاين وتا السبيطار وقلنا لهم وتا السبيطار راه ما كاينش عباد الله. والسيد اللي مات مات مسكين ضحيه، والله الا مات ضحيه، وكان دابا السبيطار عندنا وراه هذاك السيد ها تعطخ وراه يديروا له القهوه ويجلس بخير وراه دابا راه جالس يلعب دابا وجالس مع وليداته. هو مشى. ها هو مشى مسكين. مشى ضحية. ضحيه وتنقولوا هو مشى ضحية. وراه السبيطار وما عندناش ودابا والهلا يقول لك السبيطار حنا فكوا معنا في البقع، حنا راه عيينا راه ما عندناش فين نسكنوا وما الله يرحم لكم عندناش. الوالدين اللهم والله سيدنا تيقول لك وخلونا دستور نسكنوا. جديد 2014 خصنا نديرو يسكن وانا راه مازال تنقول والسكن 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 وسيدنا والسكن وانا مازال 2014 وانا السكن ومازال تنقول والسكن. فطرنا في رمضان تعشينا تسحرنا وحنا مازال والناس تتغرس الزيتون في الاراضي ديال المخزن وما عندوش الرمود هزوهم الرمود من الهي البيت هذا لقاو ليه الحل وحنا والنص بقعه ما لقاو ليناش الحل ليها وعيينا. ودابا جيت يرطبوا معنا عافاك القايد ممنوع تنزل بالركعه وتا حنا ها تا حنا ممنوع ننزل وبغينا نجلسوا حدا ولا القايد. بغينا نمشيو الحبس نمشيو للحبس. وبغينا علاش هاد نجلسوا الناس حدا مشاو العائلة. ومشاو على بلادهم وعلى بلادنا ووالدينا كلاو الشحط ومشاو نسينا ودرنا كلشي ومشينا معاكم في مسيرة ديال سيدنا الله ينصرو ومشي فين ما بغيتو تمشيو تنمشيو معاكم فابور ما ريال ما تنعطيو وحنايا تعديتو علينا.